السلام عليكم، مرحبا بكم في أول درس اللي غادي نتعلموا فيه كيفية إنشاء وصنع الموقع الإلكتروني باستخدام الأوبن سورس ووردبريس. قبل ما نبداو غادي نعرفوا ووردبريس هو قالب لموقع إلكتروني وجد اللي كنقدروا نموديفيو فيه وناجوتيو فيه ونبدلو لي كولور ايتترا. واللي بغا بلوس دانفورماسيون نعطيكم هاد الادريس هذا اللي كنشوفوا فيه المعلومات المتعلقة بالنظام أو بالموقع بشكل عام، فيه الخصائص والمميزات والإصدارات بشتى الأنواع ديالها. كاين اللي كيقول بأن ووردبريس سي با فيابل، ما كافيش حنت تصيب غير باش يصيبوا به الناس لي بلوك. سي فغي، هادشي من خرج ووردبريس في الاصدارات الاولى ديالو كان جوست باش يصيبوا به دي بلوك، مي ماتنو ووردبريس تطور وفيه مجموعه من المميزات والخصائص والمرونه ديالو كتخلينا نصيبوا به اي نوع من السيت. ونعطيكم هنايا كيلكو زيكزامبل. باغ اكزومبل هنا ان سيت او كوميرس اللي فيه اون بانيي، فيه لاشا، فيه لي برودوي ايتترا، هذا مصايب بوردبريس. وهنايا كيف كتشوفوا نقدروا نبدلو لي فون، لي كولور، الشيما ايتترا. كاين سيت اخر ديال ليديل، هذا حتى هو مصايب بوردبريس. سون هادو كيكونوا دي تيم واجدين، دو كليك ويكون عندنا سيت ويب ديال ليديل واجد. كاين ان سيت ويب ديال اون باج ماغازين، باغ اكزومبل ان سيت ماغازين. كاين اوسي ان ريزو سوسيال جونغ فيسبوك، تويتر ايتترا. un autre fait les membres, les groupes, les activités, etc. tout. دابا من عرفنا الخصائص ديال ووردبريس، خصنا نعرفوا بان لصناعه الموقع الالكتروني خصنا مجموعه من المركبات او مجموعه من العناصر. خصنا نون دو دومين، ان اسباس سيرفور اي اون باز دو دوني. ان نون دو دومين في المثال ديالنا هنا هو الجزيره بوان نت. ليسباس سيرفور هو اللي كنحطو فيه لي باج ديالنا اللي كيكون فيها لي لونغاج دو بروغراماسيون، بي اش بي باغ اكزومبل. وخصنا اون باز دو دوني. للحصول على هاد الثلاثه خصنا نشريو من دي زيبرجور اللي كيكونوا مختصين في هاد الميدان هذا. لكن في ليكزومبل ديالنا وفي الدرس ديالنا ما غاديش نشريو بالطبع، وانما غادي نستخدموا اللوجيسيال اللي كيقسم لينا لا ماشين ديالنا لدو بارتي، اون بارتي ديال المستخدمين اون بارتي ديال ان سيرفور اللي كتكون عباره عن ان سيرفور. هاد اللوجيسيال هذا اسمو وومب سيرفور. كاين بزاف، كاين مومب اكزومبل ايتترا، mais moi je choisis Web Server. On va télécharger. Je vais télécharger 32 bits. تعطينا هاد الفورمولا. Si vous voulez pas mettre les informations, il suffit juste de cliquer sur passer au téléchargement direct. Dans mon cas, moi je vais pas télécharger parce que je l'ai déjà fait. غادي نمشيو نتيليشارجي ووردبريس. انا اختاريت في المثال ديالنا غادي نتيليشارجي ووردبريس بالعربيه. ووردبريس r.wordpress.org. تحميل ونتيليشارجيو. انا ديجا تيليشارجيتو. دونك غادي نبداو، خصنا انستاليو لو ووب سيرفر. دوبل كليك ونتبعو المراحل وغادي تانستالا لينا. من غن اكزيكوتيو ووب سيرفر غادي تكون عندنا اون ايكون هنا. هاد ليكون ثلاثه اللي مهمين هنايا هي لوكال هوست بي اش بي ماي ادمين اي لو دوسي اللي كيكونوا فيه لي زانفو.
كيف عطيتكم في المثال السابق، لوكال هوست هو بمثابة، ولكن ماشي هو، ولكن بمثابة لو نون دو دومين. بي اش بي ماي ادمين هو اللي كنحطو فيه لا باز دو دوني ديالنا. اي دبليو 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 هو ليسباس ايبرجور اللي كنحطو فيه الكود ديالنا. دونك كنبداو بي اش بي ماي ادمين. غادي نحل بي اش بي ماي ادمين وغادي نكريو اون باز دو دوني. غادي نسميوها في المثال ديالنا توتوريال. كليكو على باز دو دوني هنا اي توتوريال. créer la base de données maintenant كاينه. خاصنا نحطو نمشيو لسباس سيرفر هو www ديريكتوري، ولا نمشيو للسي وومب www اللي كيستخدموا الويندوز. نصيب ان نوفو دوسي غادي نسميه توتوريال وغادي نحط فيه لي باج ديالنا هنايا. دابا قمنا بالنصف ديال المهمة. اول حاجة غادي نديروها هي غادي نقلبو على ان دوسيي اون باج اللي سميتها ويب بي كونفيغ سامبل. غادي نموديفيوها. غادي نمشي للداتابيز هنا سميناها توتوريال في لا لين 7. يوزر نيم غادي نديرو روت، و باسورد بور لو ويب سيرفر كاينلاش، و لوكال هوست نخليوها. غادي نديرو انغيستري كونترول اس. غادي نبدلو السمية ديال لو فيشي وغادي نسميوه config simple. اللي بغى مزيد من المعلومات كلشي مشروح هنايا، شرح بالتفصيل، تحميل، تثبيت، كيفية التثبيت الى اخره. دونك صيبنا لا باز دو دوني وحطينا لو دوسي ديالنا في لو سيرفر لوكال. وغادي نمشيو لو نون دو دومين اللي هو في هاد الحالة لوكال هوست اي توتوريال. هنا غادي نحطو المعلومات، اسم الموقع، اسم ديالو، اسم المستخدم ادمين، لو مود باس ديالكم، البريد الالكتروني تحطو البريد ديالكم بالضبط. وهنا بور لو ريفيرونسمون الا ما بغيتوش يكون فيزيبل بور لي موتور دو ريشيرش الفو ديكوشي سا. و تنديرو تنصيب ولا انستالي. و فوالا تمت التنصيب او الانستالاسيون افيك سوكسي. ندير ادمين كلمات المرور ديالي. هذه هي المراحل اللي خصنا نتبعوها باش نانستالي ووردبريس. هنايا كيعطينا عبارة عن مجموعتين او لو سيت ديالنا او الموقع الالكتروني ديالنا فيه جانبين، جانب اللي كان نجيريو فيه لو كونتوني اي لو سيت ديالنا، الجانب اللي كان نعطيوه للمستخدمين اللي كيشوفوا فيه لي زانفورماسيون. زيارة الموقع فوالا، هذا كنقولوا ليه لو باك اوفيس، وهذا هو السيت ديالنا اللي غيكون فيزيبل. بالطبع هذه مجرد درس اول، شفنا كيفاش نانستالي ووردبريس. ابخي غادي نتعلموا كيفاش
ناجوتيو لي زارتيكل ولا الصفحات ولا لي زيماج ولا اتسيتيرا اتسيتيرا ونبدلو الشكل ديالو. دونك كنتمنوا انكم استفدتوا معايا في هذا التوتوريال. الى واجهتكم شي مشاكل او صعوبات contactez-moi. Je vous souhaite une bonne soirée et à la prochaine.